تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا. فكيف بك أخي المسلم إذا بؤت بالخسران وزلت رجلك عن الصراط ووقعت فيما كنت تخاف منه فلم تشعر إلا والكلاليب قد دخل في جلدك ولحمك فجذبت به وسمعت لنداء النار. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. لو تذكرت بعض أقاربك وأصدقائك وقد من الله عليهم بدخول الجنة زادك ذلك حسرة وأسفا.